اخوان، الا قلت لكم انتهاء الحرب العالمية الاولى 1919، اكثرية فيكم غيتفكروا فرساي. بقاتو على فرساي، معاهدة فرساي. دابا غادي نمشيو للبلاصه فين تسينات هاد المعاهده. شوف شحال كبير ما شاء الله. تخيل معايا دابا هاد البلاصة هادي كانت هي العاصمة ديال فرنسا في عهد ديال لويس وقيلا 14. المهم من بعد رجعوها باري. في الاول كانت غير هاد البلاصة هادي هنا، غير هاد البلاصة هادي الصغيرة هادي، حيت كان بات لويس 14 كيجي هنا كيصيد في هاد البلايص هنايا، كاين الغابات وداكشي. المهم بعيد، قال هو هذا وولدو كان كيجي معاه، ولدو كان كبر هنا، عجبته هاد البلاصة هادي. ملي مات باه جا شرا بزاف الاراضي هنايا وكبر المشروع. كثر من الباب. دابا دخلنا الباب الاول بحال دخلنا ديال ال terrain، ال barrage الاول ال barrage الثاني، عاد كنت غادي، ولكن راه واعر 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 بزاف. دابا خاصني نمشي نقلب على واحد البلاصة فين ناخذ واحد البي باش ندخل لداخل. الله ما يصدمونيش يقولوا لي لا وراه خاصك تاخذها في اونلاين ولا شي خربيقه هكا، يضرب لي نهار في ال zéro. ما يمكنش تجي شي بلاصة شي حاجة شي معلم ديال هنايا وما تلقاش الدراري الصغار هنايا كيجيبوهم يشوفوا التاريخ ديالهم. Merci، au revoir. لك ان تستوعب انني داخل لواحد الطواليت تحت من القصر، راه ما يمكنش. حنا داخلين. Bonjour. C'est parti. Merci, de rien. هذا هو القصر اللي غنتشيكيو اليوم. شو قداش، واو. هادو اللي جا خداني كاين اللور. والله تتلفت ما عرفت منين نبدا. غنبدا من الوسط، الدخلة ديال الضياف. ندخل من هنايا ونشوف انا تخرجني هادي. واو، هذا ما يمكنش. تخيل معايا غير داك لويس 14 دار بلاط ديال ولادو الشرعيين، ولادو غير الشرعيين، بناتو بوحدهم. تخيل معايا القصر قسمو بزاف د البلايص بزاف. شو هنا هذه المكتبة اللي كان كيجلس فيها، كتشعل السخونيه لهيه. لا ما عرفت شنو بيانو ولا ما عرفت شنو هذا، مكتوبة هنايا. دابا حنا هنايا الشعب دخلت من هنايا جبت الدورة هادي كاملة ومازال جهة اخرى. قال لك هاد ال petit salon هذا ديال هاد السيدة هادي، ما عرفتش شكون هي انا. المهم كتجي من العائلة ديال خونا لويز، وكانت المهم عندها هاد البلاصة كتجلس فيها. علاش؟ حيت كان هنا جبال كوات، كاين واحد هنا كاين واحد لهيه، باش تشوف الدراري الصغار كيلعبوا في الجرده. وهنا مراية ديالك كتقابل بنادم كان هربان ليه، كتريح تما باش تقابل مع المراية. عيالات. الصالون هذا سيدي باش كياكلو كيجيو يجلسو فيه كيشربو فيه قهوة. شو البيانو كيداير هنا؟ هنا كتدخل لواحد ال salle اخرى. شو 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 هادشي كيفاش منحوج؟ شنو هذا بيبي؟ اش دابا كنت دخلت ليه، دابا غندخل هنا نشوف هنايا شنو عندهم عاوتاني. ولكن والله حتى داكشي واعر، والله حتى انا فرحان حيت كنشوف التاريخ. تخيل معايا دابا هنا فين دينات المعالجة فيرساي اللي حبسات الحرب العالمية الاولى officiellement، هنا تحبسات. هنا فين كان لويس، هنا فين كان نابليون، هنا فين كان كلشي. انا فرحان. هنا راه لقاو شي عالم اخر عاوتاني. دراري دريات، راني ندخل قصر من اكبر القصور اللي كاينين في العالم. So I'm thinking of running two experiments. I know we said واو. ها هو خونا في الكرونه. كيف قلت لكم في الاول، ها كيفاش كانت هاد البلاصة بوحدها، بعد بقى يكبر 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 هنا كامل، هادشي كامل شراه. من بعد خونا كانت عنده شي حاجة سميتها جنون العظمه. راه هنا في القصر، تخيل معايا، بنا كلشي، خلى اعتبر راسو بلي انه هو مركز الكون. دار كنيسه، دار اوبرا، دار مزرعة ديال العودان، ديال الكلاب. غير هذا ديال العودان والكلاب جا فيها، تخيل معايا، نقدر نقول لك هذا الرقم هذا غيجي في شكل 1500 عامل خدامين ليه مقابلين ليه العودان والكلاب. جاب الناس يعيشوا حدا النواحي ديال، ماشي جابها الفقراء يعيشوا في النواحي ديال القصر باش يرجع مدينه، ورجع مدينة ولات هي العاصمه. في الحروب اللي كان كيدير كانوا ديما كيرسموه على اساس انه هو اللي واعر. شوفوا هنايا يبان لكم هو اللي عليه الضوء، هو اللي مضوي، زعما هو الزعيم، كلشي خدام على قبلو، راه في العرش. هنايا العيالات ديالو، الخدامة ديالو، العسكر. هنا كاين ديك الالهة حاضيه، الدراري الصغار كيلعبوا لتحت، كيلعبوا رامي نفس الشيء. ها هو اللي جي زعما من السما باش يعتقهم، ولكن راه هادي كيفاش مأخوذة، راه التفاصيل ديال التفاصيل. شوف شوف شوف، شي واحد العبودية غتشوفوها هنا. شوف على لوحة كيدير. هنا جينا للحروب اللي كانوا كيديروا، كل حرب عندها السمية ديالها. حاجة اخرى من بعد هنا ولاو كيديروا des réunions، كيديروا اجتماعات ديال الاتحاد الاوروبي، ديال فرنسا. بزاف الحوايج ما صورتهمش غير حلاقاش فيديو غير طويل بزاف. دابا دخلت للبيت ديال الملك. هاد اللعيبة كنت كنسمع عليها بزاف. فاش نابليون مشى لمصر وكان عنده واحد الحرب مع العثمانيين، ما يمكنش. شوفوا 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 نتوما حكموا. ياك اما العثمانيين هنايا، واو مرسومه. هنا فين دخل الاسكندرية؟ اخوان والله بكثرت ما بقيتش كنصور، تليفوني عمر، الفيديو غادي طويل، خاصني نقطع بزاف بزاف بزاف. خاصني نخرج دابا، كنضربات 5. داكشي واعر بزاف بزاف. انا واحد الوقت صاحبي حيدت التليفون وبقيت كنشوف داكشي اللي بغيت نستمتع. يلاه خرجنا 5، راه من 3:30 مع 3:04 وانا لداخل. دابا جيت نشوف، pardon، دابا جيت نشوف هنا الجرادة اللي كاينه اللور اللي غتشوفها معايا هنايا. الجرادة واعرة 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 كبيرة، ما يمكنش دابا ندورها حيت خاصني نرجع. دابا راه 5 هادي، يلاه ناخذ train، عندي نص ساعة ديال الطريق. راه باش تدورها كاملة كاين واحد ال minibus كيديروا هنايا، هو اللي كيدورك هنا الجرادة كاملة. هنا كنكتشفوا موراها دابا القصر، درتو vraiment كامل، ما خلاش بيه حتى شي قنت، وعجبني عجبني بزاف.